عليكم الخوت، الخوات، كي راكم دايرين؟ اليوم غادي نهضروا لكم على المدن اللي غتحتضن كاس افريقيا والمدن هذه، وغادي البداية تكون من العاصمة ومدينة الرباط والبنية التحتية الرياضية والبنية التحتية ديالها كامله، تقريبا طرقات، حافلات، ترامواي. المهم غادي نهضروا عليها كاملة ان شاء الله ومحطات القطار. بصح البداية غتكون ب les bus، بالطوبيسات، الحافلات النقل. حافلات النقل، شوفوا الحافلات النقل في مدينة الرباط. حافلات النقل في مدينة الرباط من اجمل الحافلات في العالم. لا في باري ما عندناش، في فرنسا ما كاينش، يعني كاينين ولكن ماشي بحال هذه الجوده، ويعني وما شاء الله، والحافلات نقية ونظيفه وراكم تعرفوا، يعني حافلات من الطراز العالي. الحافلات ما عندناش حنا. راك حنا الكارثة اللي وقعت عندنا كارثه، ويجيك هنا واحد يقول لك اودي يا ودي حنا عندنا كارثة في الحافلات. شو الحافلات كي دايرين هذه في مدينة الرباط، في العاصمه. يعني الا جيت تقارن، تقارن العاصمة مع العاصمه. العاصمة هنا، حافلات ديال مدينة الرباط المغرب، ما شاء الله، يعني حاجة روعه. انتم نحط لكم التصاور هنا وتشوف هذاك الشيء، يعني وفيها حتى la carte l'abonnement ديال بحال تشارجي بحال في اوروبا، تشارجي l'abonnement ديالك وتركبه منا وتفوتها. المهم كل شيء نظيف، كل شيء نقي من الداخل ديالها، نقية جديده. المحطة ديالها هاني حتى تكون المحطة ديال الحافلات هنا كي دايره، محطة من اجمل المحطه، جماعة الخير. والله المحطة ديال الكيران هذه، ديال الكيران ديال الاخر، من اجمل المحطات كاينين. كي دايرة ما شاء الله، دايرة بحال الحلزونه، واحد دايرة بحال الاخر، واحد المحطة ما شاء الله، قدامها بنيه تحتيه رائعه، يعني قدامها كل شيء خضار، الدنيا خضراء، كل شيء. هذه من جهة ديال الحافلات. روح دخول الترامواي. الترامواي في مدينة الرباط ما شاء الله حتى هو كاين. مدينة الرباط فيها ترامواي عالمي، يعني انتم تشوفوا الترامواي كي داير، يعني ما شاء الله في طرقات يعني عالميه، يعني كل شيء زين. هذه ديال الترامواي والحافلات. يعني الحافلات هذو كاع ما نبقاوش ندخلوا نناقشوا في ما تدخلش تناقش مع شي مغربي في حافلات، اللي عندهم حافلات ما شاء الله. هذه غير في مدينة الرباط. مازال نديكم، قاعدين نساري بكم المدن قبل la Coupe d'Afrique ان شاء الله، ندير لكم كل نهار مدينه. هذه مدينة الرباط، الحافلات، وهذا الترامواي، شوفوا كي دايرين ما شاء الله، يعني حاجة روعه، حاجة روعه. دروك غادي نمشيو للطرقات، شوفوا البنيات الطرقات، شوفوا هاد الطرقات ديال مدينة الرباط كيفاش داير. هانتوما تشوفوا، غادي نوريكم التصاور ديال الطرقات. شوفوا الطرقات كيفاش داير. الطرقات ديال مدينة الرباط من احسن الطرقات، نظيفه، نقية نقية نقيه، طريق تحشم تركب فيها بصباطك، تمشي فيها بصباطك تحشم. هذه طرقات في مدينة الرباط، يعني الطريق نظيفه، طريق نقيه، طريق تشوف فيها وجهك، l'autoroute، يعني تمشى انسان يتمشى يشوف فيها وجهه، والجنبات ديالها كل شيء روعه. المدينه، الطرقات ديالها كل شيء روعه، اللي في وسط المدينة واللي خارج المدينه. وتشوفوا المدينة عاود من فوق كي دايرة في الطرقات، يعني حاجه عالميه، يعني حاجة تفتخر بها. يعني كانت عاصمه، عندك عاصمة بحال هذه تفتخر بها وتهضر عليها وتجي عليك. واش عندك انت واحد الحار في وسط العاصمه؟ يعني راه كارثه. واش عندك انت حافلات بحال هذو؟ كارثه، يمشيو فيها مساكين ضحايا ويمشيو فيها. علاش؟ دابا علاش الواحد من يهضر معاكم تجيو نتوما les commentaires ولا واحد يسبك ولا انا نهضروا على الواقع. انا خصني عاصمة بحال هذه ديال مدينة الرباط، الله فوق احسن بها، بصح باش توصلها خاصنا واحد 10 سنين، 15 عام، هذه حقيقه. هذا تشوف الطرقات، تشوف البنية التحتية روعه، ها تشوف المحطات، شوف المحطة ديال القطار اكدال، شوف المحطة ديال القطار اكدال، هاي تفرجوا فيها كي دايرة من برا من الداخل، تشوفها محطة احسن من المحطات اللي كاينه هنا في اوروبا. هذه محطة ديال القطار، هذه ديال اكدال. كاين محطة جديدة ديال TGV راهم يديروها قرب الملعب ديال مولاي عبد الله، قرب قدامه، يحطك منه وهو تحت ويدخل وتفرج الملعب. هذه محطة ديال TGV بوحدها. ها علاش ما يكونش عندنا حنا بحال هاد الحوايج؟ ما نهضرش عليك مع المآثر ديال الرباط، انا عندي حطهم هنا. شوفوا المآثر ديال مدينة الرباط، مآثر كلشي ما شاء الله، بنية تحتية روعة. تشوف هذاك ديال محمد السادس كي داير، تشوف المسرح، تشوف كلشي في مدينة الرباط. اي bien sûr خاصك انت تكون بحالهم، ولكن ماشي تجي تنتقد. لا لا، خاصو هذاك البيس اللي دار حادثه، هذاك البيس اللي دار عطيوه لهم هذاك الحديد ياك. روح شوف مدينة الرباط، ومازال غادي تاخذ كاس افريقيا كاملة اللي غتجي فيها كاس افريقيا تشوف فيها. روح شوف غير بركان، الحدود ديال بركان فيها les bus اللي ما كاينين، ونهضروا نبقاو فيها ال privé وفيها ديال الدولة عادي. ومدينة الرباط راه فيها ما شاء الله، هذا انا وريت لكم كلشي، المآثر ديالها، العمران ديالها، الاخر على الناس وسط العالميه، وحنا مازال نهضروا على بيت حصلنا باش نشريوه، بقاش لا بناوات لا روينه كحلة لا لا والو. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.